السلام عليكم. اليوم بنسوي معكم رز بالخضار. نشوف الطريقة. أول حاجة أنا بحط ملعقة سمن، بعد كده بحط البهارات الصحيحة: قرفة، قرنفل، زنجبيل، ليمون، ورق غار، واحمصهم كويس. بعد كده بحط البصل قطعت شرايح وقلب إلين ما يتكرمل البصل. بعد كده بحط الثوم وقلب بس تطلع ريحة الثوم. بحط الرز المغسول والمنقوع 20 دقيقة وقلب كويس. بعد كده بحط الموية تقريبا مقدار سنتي، تقريبا لكل كوب رز كوبين موية. بعد كده بحط الملح والخضار. هنا عندي جزر وبازيلا، تقدروا تستبدلوا بأي نوع خضار، وقلبهم كويس مع بعض. بعد كده بحط ملعقة سمن واترك القدر على نار عالية إلين ما تبان حبات الرز بهذا الشكل. بس دقيقة نستمتع بالصوت شوية. يا سلام. حاليا بحط فلفل حار اختياري وقفل القدر كويس. بعد كده بترك على نار هادية شمعة تقريبا لمدة 20 دقيقة، وبكذا تكون طبختنا جاهزة. وهذا الشكل النهائي.